محرم مو بس سواد نلبسه، محرم امتحان يبين احنا ويا الحق لو بس ويا المظاهر. السلام عليكم يا جماعة الخير. بنظركم كل واحد يصيح يا حسين، صدق هو حسيني؟ الحسيني شنو يعني؟ يعني بس تلبس أسود وتلطم وتوقف أول الصف بالموكب وتنشر صورة وتكتب يا لثارات الحسين؟ لا حبيبي، الحسيني مو بالمظاهر، الحسيني بالموقف. يعني لا تاكل حق الناس، يعني العامل إذا اشتغل يمك تنطيه اجرته بوقته، يعني إذا عندك دين لا تتهرب وتخلي الناس تركض وراك، يعني إذا أنت مسؤول لا تأخر معاملة الفقير وتسهل معاملة القوي. أكو ناس الله يهديهم يحسبون نفسهم أحسن من الكل، بالمجلس صوته أعلى من الناس، بالموكب يزاحم على أول الصف، وبالصور ما يرضى إلا يكون قدام الكل، بس برا المجلس ياكل حق هذا، يكسر قلب هذا، يظلم الفقير، يتهرب من دينه، ويخلي شغل المدينة نايم. يا أخي الإمام الحسين ما طلع حتى احنا نمثل الحزن ونسكت عن الظلم، طلع حتى الناس تعرف الحق، طلع حتى الظالم ما يظل مرتاح، وطلع حتى المظلوم ما ينترك وحده. إذا أنت تظلم الناس وبعدين تصيح يا حسين، فكر شوية واسأل نفسك، أني ويا الحسين لو بس أذكر اسمه؟ الأهواز بيها حب للحسين، بيها مواكب، بيها دمعة، بيها كرم، بس الأهواز هم تريد عدالة، تريد واحد يسمع الفقير، تريد مسؤول يشتغل، تريد تاجر يخاف الله، تريد صاحب عمل ينقي حق العامل، تريد ناس ما تستخدم الدين غطاء للظلم. محرم مو بس سواد نلبسه، محرم امتحان يبين احنا ويا الحق لو بس ويا المظاهر. الحسيني مو اللي يبكي على الحسين بس، الحسيني اللي ما يخلي حق الناس يبكي. لا تنسون تتابعوني وتكتبون بالتعليقات وقولوا لي شنو تحبون يكون موضوعنا الجاي.